بيقولوا لك حبي وشك بدون مكياج لأنه هاد انتي، بس مين كذب وقال انه الجينات اللي نحنا ما اخترناها هي نحنا؟ الكل بيحكي عن الجمال الطبيعي وكأنه إنجاز وكأنه فضيلة، بس خلينا نكون صريحين، وجهك اللي بتشوفيه بالمراية هاد مجرد نتيجة حسابية لجينات أهلك وصدفة بيولوجية انفرضت عليكي قبل ما تعرفي تحكي وقبل ما تختاري مين تكوني. التنمية البشرية بتنق علينا ليل نهار وبتقول تقبلي شكلك مثل ما هو، بس ليش لحتى تتقبلي الشي ما إلك ايد فيه؟ انتي لما بتوقفي الصبح بتبلشي تحطي ال make up تبعك وتختاري درجة اللون اللي بتحسيه بمثلك. انتي ما عم تجهزي نسخة لتعجبي المجتمع ولا عم تخبي وراء أحكام الناس، انتي عم تتمردي. المكياج مو قناع لترضي فيه عيون الشارع، المكياج هو أول إعلان استقلال لوشك، أول تفصيل شكلي بتختاريه بإرادتك الحرة، لتقولي للبيولوجيا أنا اللي بقرر نسختي النهائية. الوش الطبيعي مجرد مسودة، والمكياج هو توقيعك انتي. وغسل الوش ما كان روتين نظافة أبدا، هو عملية طمس للهوية اللي انتي تعبتي وانتي عم تبنيها.